What's going on, mates? Today we're back again with a new video for today. ورجعنا لكم هالمرة دغري، ما طولنا الغيبة. يوم جديد ومشوار جديد، الأرجح هو الأخير بهالموسم، موسم الوراور والسكروج كمان. وبعدين أكيد الفيديوهات التالية أكيد إن شاء الله بتكون سلونج وزهيرات يعني وسمامن. إن شاء الله يكون موسم خير علينا وعليكم يا رب. بس ما تنسوا قبل ما نبلش ايه like و share و subscribe كمان. يلا ولعوا الاجواء لنبلش بالفيديوهات الحلوة ان شاء الله. ايه ليكو شباب، هيدي بسموها عنا هون قبرة، بالفصحى هي بيقولوها الكبرة. وهيدا يمكن طير مستوطن بلبنان، بس يعني تقريبا من نفس فصيلة المطوق. شايفين ما احلاها؟ حلوة. هيدي أول حبة لليوم، بلشينا عتم هالمرة. هاي شيفي، يلا أنا جاهز. يلا. منيح. Guys، مثل ما شايفين طلع الضو منيح وصرنا مقوسين شي 3 حبات، ايه 3 مويتات. بس في صوت وراور اذا بتلاحظ من تحت من الشير، فبجرب دور لهم المكنة هون على السنوبرات. منقول عاد خف المرق شوي هلا السكرجات، بلكي اجى الرف علينا من تحت. فيلا رح دور المكنة وخليكن معي. ايه فوقك فوقك حاج. خبط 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 باليد، خبط بالصنوبرة. لحقوا لحقوا يا ويلي، ملا كليب. صور صور الشاشة، صور الشاشة، هذا المشهد لا يتكرر، لا يتكرر. صور الشاشة، فاللقطة الماضية لن تشاهدها أعتقد. هذا جاي سكران على الصوت، عم بصورة أنا وما معي البارودة حطيتها على جنب. يلا دخلة كم وحدة صاروا؟ إيه، بدي احط، بدي احطه، جاي نحطه. تكن تكن تكن، هيدا اول واحد حطه. لا شافونا شافونا، يلا قوم قوم. حلوة. لك لك اللي فوق، لك اللي فوق. بس شكلهم منكحين. ها؟ حلوة. شباب ورور، رح اوصل الخرد اجرب. شايفينه؟ لك ايه، جيبها اذا فيك تجيبها. بينت لي انا، انت مبينت لك؟ خلص صارت عندي. الثانية الثانية، خذ الثانية أنت. هيدا عصفور شوك. بعد رح اقرب له شوي. لك ايه؟ الله انا ما كنت بدي اياه يطير هيك، وقع بنص الدبشة. ايه ايه هون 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 رح يطلع عليك دغري. حلوة. حلوة. ايه ليكو شو في بتمه. هادي نحلة بعدها طيبة كمان. الله اعلم هلا لقطة. شو هالفيديو كان كله صدف بصدف. بس خليهم يقربوا شوي بعد. يا هلا يا هلا. لك ايه تعلمت؟ خلص انا بالفرنكي معلم، خلي لك البايكال الك. خلص بي ما عادش تقوص دك ايد، رجع رجع على ال win. يلا على ال win. يا الله خلص مش ظابطة معك هالدكة. رجع لقمها win قلت لك يا بيي، صرنا مروحين اثنين. تعلمت؟ تعلمت؟ خلص بيي ما عادش تغير الخرطوشة. يلا دورك هدي لانزل لامه. لك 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 علي ليك. لك ايه؟ يفضح حريشهم الله وقعه، بدي انزل اجيبهم من اخر الدنيا. وحش. ليك ليك ما كان يعرف يوصل. طيب متابعينا، خفت حركة الوراور مبدئيا، نرجع محل ما كنا ندور على سكورجات. ايوه ايوه، شفتوا شباب ملا واسب 12 ميلة، والله مجال مرتب. طيب يا متابعينا الأعزاء، هيدي هي حصيلتي أنا بس لليوم. هيدي الفراية قوصتها ب 12 ميلي، بس للأسف ما صورتها. الآن متابعينا الأعزاء نحن معكم في فقرة الطبخ. شو عنا اليوم؟ مثل العادة عنا فول على أكيد، ونزلنا فوق منه بالثوم والحامض والملح والكمون. منحرك وهرسة خفيفة. وهلا على الكشك ننزل بالقورمة على الثوم، ومنخفف النار عليهم شوي، ومنتبل التومات شوي بشكل ما ينحرقوا نهائيا. ننزل بالكشكات. ومنحرك شوي، ودغري على شو؟ على المي. بس معقول التشي يا شباب. الله، هيدي ريحة ولا أجمل. ومنحركهم منيح على نار خفيفة حتى يتقلوا شوي. وألف صحة عقولة الشيف أنطوان. ما نحن لمين؟ نحن لإلكن. أحلى صحن فول لأحلى خال. شكرا. بس اوبا اوبا على الكرسي، بلكي طلعني على فوق. شوف وين، يلا. قاعد يقطع الشريط. هو صواريخ اثنين. ها ما شاء الله. بطل شيله. بطير بلقوط وحده وبحط. هجل. هوديك اثنين حلوين، لا. لا مش من هون، مش من هون، مش من هون. مش من هون، بعيد بعيد. نقرب له بالسيارة تا. لا لا قريب قريب. لا لا بعيد، بدك تقرب. بعيد والله بعيد. ليك قوص. اطلع اطلع خالد اطلع. مشكلة إذا قوصت ضرب جفت نضل نازلين على الشير. مش عم بحطه. حضرها بايه ماشي؟ انتبه. سكر الباب وامشي. من هون من هون. وين؟ هون جايينك كلهم. بعيد بعيد. يلا عمالك عمالك عمالك. لمو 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 لمو. يلا. And that's the end of the video for today. آخر مشوار لموسم الوراور وختامها مسك والحمد لله. جهزوا لي حالكم للسلونج والمطوق والسمون، موسم الشتوي قريبا ان شاء الله. وان شاء الله بنعملكم فيديوهات سمامن وسلونج حلوة مثل ما بنوعدكم دايما. بس بدنا تفاعلكم شوي ودعمكم القوي للفيديوهات اللي عم نعملها، لنضلنا عم ننزل فيديوهات ونكثف فيديوهات قد ما فيي، وخصص وقت لمشاوير وهيك. بتعرفوا عيد الدراسة وقصص يعني. بشوفكم بالفيديوهات الجاية، والسلام عليكم.